ما صرت قوي انا الا لما عانيت وجربت وشقيت، تخطيت وتعديت ووصلت عندك عشان اقول لك لا تتعب نفسك ولا تأتي على نفسك، وعيش الدنيا واستمتع بالحياة، هي العمر مرة. خليك طيب، خليك جميل، لأنك راح ترد وتلقى جمالك. خليك حنون، راح ترد وتلقى حنانك. خليك كريم وراح ترد وتلقى كرمك. خليك عاطفي وترد وتلقى عاطفة. كل يجد ما قدم. أنت الشخص الزين راح تكافئ بالشخص الجميل اللي يرفعك ويزيدك. أما الشخص اللي راح عنك وخذلك راح يبتليه الله بمن هو أخس منه. وعد الله، سنة الله في أرضه، وتلك الأيام نداولها بين الناس. والله.